صحة رمضانكم، شراكم؟ توحشتكم، على بالي بلي غبت عليكم. Eh ben اجريو تبعوا معايا la vidéo، نبداو directement بالوصفات. نقطعو الخضرة ديالنا، vu que حنديرو شوربة عدس، alors ما نسحقوش باش حنميكسيوها في la fin، donc ما نسحقوش باش نسكرفجوهم ولا. درت حبه courgette، حبه زروديه، حبه بصل تكون شوية كبيره، حبه طوماطيش تاني تكون شوية كبيره، شوية زيت، الملح، les épices، ونزيدو كاس عدس نغسلوه très bien ونحطوه. انا درت باللحم، اللي يحب يدير الدجاج، sinon تقدروا ما ديروش كامل. نمرقوها، نغلقوها ونخلوها طيب حتى la fin ونميكسيوها. هنا في la salade de riz ديالي درت كاس ونص رز غليتهم، ومن بعد درت زروديه، جلبانه، نزيد لها thon، نزيد ال maïs، نزيد la mayonnaise ديالي ونخلط كلش ونديرها في هذاك le cerceau. حبيت نديرها sous forme d'une tarte، alors كيما راكم تشوفوا درت même fromage باش تعطيني هذاك le goût. ما حبيتش نملح بزاف الخضره، درت الفرomage باش يعطيني هذاك le goût شوية المالح. ندير la mayonnaise هنايا، زعما لعبتها مرقه، ما حبيتش نوسخ الماعن، mais à la fin ما قدرتش نخلط، بدلت هذاك le bol ولا ال récipient بال une bassine كبيرة. نخلطو كلش، après نبداو نمونتيوها في هذاك le cerceau. انا في الوسط درت betterave des rondelles، قطعتو ودرتو في الوسط باش كي نحي ال cerceau يبان تبان تبقى ملونة في الوسط. نخليكم تكملوا تشوفوا ونولي لكم من بعد ان شاء الله. جينا هنا البوراك، حبيت ندير بوراك بال thon، alors درت شوية بطاطا، درت باطا thon، درت شوية فرماج، شوية زيتون اللي كنت قطعته، خلطت كلش. هاوليك ماجتين كملتهم، مازال برك البريكه تاع بابا. وهذه الحريره ولا شوربة عدس مور ما كانت طابت، ميكسيتها. هنا جيت ندير معاكم كسره محشيه. نسحقو زوج كيسان سميد، شوية زيت، شوية ملح، الماء، نطموها ونخلوها تريح شوية. طيبت تكتوكه، انا درتها بتكتوكه والدجاج، فتحتهم شوية رقاق باش ما تجيناش تقهن. درت الحشوه لداخل mais ما صورتهاش، وغلقتها bien في les côtés، ومن بعد نحطها في المقله طيب. نقص لها النار، نشوفها غير طيب شوية، نقلبها على الجهة deuxième ونديرها بهاد الحطبه تاع الكسرة باش طيب لي كامل في les côtés وكلش. وهاي لك بعد ما طابت وجدت، تجي بزاف بنينه وتجي بزاف هايلة. شهيتكم في الجنة، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، وتعطيكم الصحة. نتلاقاو في nouvelle vidéo. باش نقول لكم تانيت بلي ما صورت لكمش الطابله puisque ما كفانيش الوقت، alors تفكرت بك صورت لكم الحريره كي كنا ناكلو. بقى على خير، نحبكم بزاف.